تحية للاخ محمد، الاخ بلعودي. كتسمعوني مزيان؟ كنسمعوك مزيان خويا، تفضل. هو الصراحة اللي خلاني ندير هذا التدخل هذا معكم في البرنامج وهو هادشي اللي وليت كنشوف بزاف كثر. ما غنهضرش غير en tant que واحد من الجمهور الرجاء، ولكن نهضر كواحد من الجمهور ديال الكره المغربية. هاد التحريض وهاد التحريض على الكراهية وهاد التشهير وهاد السب اللي ولينا كنشوفوه في les pages بزاف هو اللي خلاني الصراحة نهضر ونقول واحد الرسالة موجهة لهاد الناس هادو، وموجهه في نفس الوقت حتى للمكاتب المسيرة، وبالضبط المكتب المسير ديال فريق الرجاء الرياضي الحالي. حيت كنظن انه بكثرت ما كثروا les pages وكثر السبان وكثر هذا الجو هذا اللي شابه حقد وشابه كراهية وشابه، تنظن حتى المكاتب المسيرة محتاجه تسمع كاين باللي كاين واحد ال public اللي كيدعمهم وفاهمهم، وكاين public نقي كما تنقولوا في المثال انه حوته وحده كتخنز الشواري للاسف. ولكن ما بغيتش انا ان المكتب انه يسحب لي راه ال public كله دراجة تيحرض عليهم، ولا كما كيقراو كما كنقراو حنا كاملين داكشي اللي كيتكتب. و les pages راه معروفين بلا ما نحتاج، واحد ال page راه معروفة ما نحتاجش نقول السمية ديالها. راه زعما الصراحة هادشي غريب كيفاش الانتقاد ولا عن طريق السبان وعن طريق التحريض وبطرق الصراحة لا اخلاقية وغير قانونية. وزعما كنبقى نتعجب كيفاش les admins ديال هاد les pages كيفاش كيبقاو يخاطبوا مثلا رئيس ديال الفرقة. انت من حقك كواحد من ال public تقول لهذا الرئيس سير بحالك، من حقك، الرئيس ماشي مقدس وماشي شي حاجة critiquer، ولكن الطريقة كيفاش يبقاو يهضروا انا راه زعما راه داكشي غريب. تحط poste يقول خويا الراضي اللي خص ما يجهلوش بزاف الاخوان، هذه ماشي لغة تهديديه، هذا لغة الواقع. حاليا ولات هناك مسؤولية قانونية على اي صفحة فيسبوك ولو تكون شخصية، ولات ارقام مباشرة ويتم تجريم المسالة مباشرة، يكون فيها تشهير سواء بطريقة مباشرة او غير مباشرة، تكون علقتي على الحدث ولكن علقتي بتهمه او لا بتشهير ولا سب ولا قذف، فالامور كتعرض مباشرة للمستعمل ديالها المساءلة القانونية. وهذا علاش انا بزاف الاخوان تنقول لهم ردوا البال. داك النهار واحد السيد صديق ديالي هنا دار تصويره ديال واحد من المسيرين et cetera، وهذا هو دارها في اطار البسط، قلت له الله يخليك حيدها راه يمكن تكون ضدك. فبزاف الناس بداو كيعرف غرانين عيشه، بداو عليه لا قلت لي راه غتكون ضدك، دخلت عنده في الخاص ما تبقاش تشوف التعليقات غيردوك بطل، ولكن راه غتعاني. انا عارف اش كنقول. فعلا من بعد سمعها حيدها، اتمنى له ذلك. غير دابا راه الامور تبدلات وخص الناس يردوا البال لهذه المسالة، راه اي كلمة ماشي في محلها تقدر تعرضك للمشاكل. تبدلات واش كتعني انه من دابا الفوق ولا déjà راه تبدلات؟ حيت راه دابا حاليا دابا انا كنشوف des posts حاليا تيتحطوا مازال حاليا، حيت الاصحاب دوك اصحاب الشأن ما بغاوش يديروا المسائل القانونية او ما وصلتهمش. راه غير تعليق دابا، تعليق عنده الحق يشدو ويدعيك به. مزيان، انا هادشي مزيان بزاف كاع، هادشي مزيان. وبنادم كما قلتي هذه رسالة للناس اللي غير مجرورين، حيت للاسف الاغلبية كتلقاهم مراهقين ودراري صغار كيتحمسوا كيبقاو تابعين ال page هادي السبان، حتى كيلقى راسو في شي حوايج كبار عليهم. ولكن اللي يستاهل انا بالنسبة لي انا ما يستحقش التعاطف وخصو يتعاقب. المهم باش ما نطولش في هذا الموضوع اكثر، نقول غير الراي ديالي بخصوص هذا الشيء اللي كتعيش الرجاء حاليا. انا بالنسبة لي كواحد من الجمهور الرجاء، متبع الرجاء من شحال هادي، هادشي اللي وقع دابا انا بالنسبة لي ماشي شي حاجة غريبة، وكنظن اي واحد كان متبع الرجاء من شحال هادي ما غاديش يكون هادشي مشوكي ولا بالنسبة لي شي حاجة غريبة. هادشي c'est une suite logique بزاف ديال الحوايج وقعوا قبل. من نرجعوا من 2012 تقريبا، من الوقيته ديال بودريقه كانت واحد la boule de neige غادية وكتزيد، وللاسف كل مكتب كيجي كيزيد عليها اكثر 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 حتى جينا لهاد الوضعية اللي حنا فيها دابا. وهاد الوضعية اللي حنا فيها دابا انا بالنسبة لي حاجة مزيانه، قدر بزاف تجيهم هاد الهضرة غريبة، mais انا بالنسبة لي مزيانه. علاش؟ حيت كانت غطرطره وكانت جاية، كانت غتجي دابا ولا غتجي العام الجاي ولا اللي من بعد، كانت جاية. واحد النزيف اللي كان خصو يوقف. وانا بالنسبة لي انا الحاجة الايجابية هي انها جات في واحد المكتب اللي عارف كيفاش يتعامل معها، اللي ما غاديش يزيد عليها، ماشي بحال المكاتب اللي قبل كان بامكانهم حتى هما يوقفوا هذا النزيف هذا، ولكن للاسف ما عرف، ما غاديش نتهمهم بشي حاجة، mais ما عرفوش يسيروا، وبسبب داك التسيير العشوائي ديالهم زادوا اكثر في هذا النزيف هذا. كنتمنى انا من شكرا سي الراضي. شكرا. خلي تفضل، عندك تتمات جملة، ما كاينش مشكل، تفضل. اللي بغيت نقول هو كنتمنى من المكتب يمشي في الخطوات ديالو، والجمهور يزيد يصبر، لحقاش راه الصبر راه خصنا نصبروا، تصبر عام ولا عامين باش نوقفوا هذا النزيف هذا، ضروري خصو يوقف، وان شاء الله ما يكون على الخير و démarrage. وشكرا بزاف.